3 سنين كاين، ابغيتي ديال عامين راه كاين. اللهم بارك. شوف معايا، اللي بغى يرجع التلفازه ديالو smart، هذه هي المناسبه، فرصه. كاين ديال عامين وكاين ديال 3 سنين. ها شوف معايا الكميه، اللهم بارك وزيد في ذلك. شوف معايا الكميه، شوف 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 شوف، شوف. اخوان، عندي جوج موديلات من نفس الشركه، الكوبرا وما ادراك ما الكوبرا. الناس اللي بغات ترجع التلفازه ديالها smart، الناس اللي بغات تفرج فابور، هذا فيه عامين ديال الاشتراك، هذا فيه 3 سنوات من الاشتراك، كلهم من طبيعة الحال فيهم اخر اصدار ديال نظام الاندرويد. الناس اللي بغات ترجع التلفازه smart، الناس اللي بغات تفرج فابور، تبعوا معنا في هذا الفيديو هذا. السي علي. اخويا السي زكريا. واش تك اخويا، ما بغيتيش تهود اخويا؟ لا، ما عادش ننزل اخويا. هيا هيا هيا، اللهم بارك. وبغيت لي عندك انت، بغيتي تهلا في المغاربه، بنتي لي المعلم. انت في ال client ديالي. هيا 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 هيا، هذا كاين هذا وكاين هذا، ياك؟ كاين جوج ماركات. جوج ماركات. تعطينا الثمن السي علي، شنو هو؟ ديك الهبطه اللي درتي هي اللي غيدير الثمن. عطاه الثمن. الله. الكوبرا، عشاق الكوبرا وما ادراك ما الكوبرا، الغنية عن التعريف. عندي اليوم في جوج ديال الموديلات. قرب عندي هنا، شوف معايا. عندي ال box S، 3 سنوات من الاشتراك، télécommande Bluetooth، شحال؟ فقط 349 درهم، 349 درهم. عندي الكوبرا ال X Smart، الكوبرا ال X Smart، عامين ديال الاشتراك، جوج ديال السنوات ديال الاشتراك. هو هذا ال box ديالنا الاخوان، فقط 299 درهم. يلا، 299 درهم غادي تاخذ box من شركات الكوبرا الغنية عن التعريف. télécommande ديالها تجيب هذا الشكل هذا، فيها ال souris، فيها المسائل ديالها كامله، عندك ال câble d'alimentation، عندك الكابل ديال l'HDMI. ال box ديالنا هو هذا، عندك deux ports ديال USB، واحد ال port ديال ال carte mémoire، عندك هنا بلاصة l'alimentation، les RJ 45 الا بغيتي دير الكابل ديال الويفي، ما بغيتيش راه تكونيكتا بال 4G و 5G sans fil، عندك l'HDMI من طبيعة الحال. هذا الاخوان عامين ديال الاشتراك، الكوبرا X Smart فقط 299 درهم. وكما قلنا، بالنسبة للكوبرا S فيه 3 سنوات من الاشتراك، حتى هو تيجي بنفس المستلزمات. شوف معايا، عندك câble d'alimentation، l'HDMI، télécommande Bluetooth على هذا الشكل هذا. الثمن ديالو 349 درهم، 349 درهم. حتى هو راه فيه نفس المنافذ ديال الاول. بغيتي 3 سنين 349، بغيتي عامين فقط 299 درهم. الاخوان، حنا راه كاينين في البرنوسي على الشارع ديال صهيب الرومي، en face جامع الجزائر. ها هو الاخوان، الجامع ديال الجزائر غني عن التعريف. المحل راه كاين الاخوان en face مع الجامع على الشارع. راه كاين الاخوان على الشارع ديال صهيب الرومي في البرنوسي. التوصيل راه تنديروه لجميع المناطق المغربيه، فين ما كنتي في المغرب ال box ديالك راه غادي يوصل. اضرب لي على الكميه، اللهم بارك وزيد في ذلك. الاخوان، اللي بغى شي حاجة يحاول يجي في اسرع وقت، الكمية راه دغيا غطير، ومرحبا بالجميع.